لاباس عليكم؟ كي درتو المشاهدين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكون صحتكم جيده ان شاء الله. كي درتو مع هاد الحراره لاباس عليكم؟ الله ينور طريقكم يا ربي. بالنسبه جيتكم ماكارو بلديين ديال لحقهم وطريقهم. اللي بغى يديرهم بالكاوكاو ما سمى بالفول السوداني، واللي بغى يديرهم باللوز غادي يديرهم باللوز. المهم ان شاء الله نتبعوا المقادير وتتبعوا المراحل باش يجيكم ان شاء الله. هذا بالنسبه رابعه كيحط لنا هاد تبارك الله هاد الكميه كبيره، وحده لاصقه على وحده تبارك الله تحمري بها وجهك. وان شاء الله ما تنساوش تدعموني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو مع العائله وما تبخلوش عليا بالدعوات ديالكم والتعليقات الزوينين. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمشاهدين، بالنسبه عندي هنا 25 غرام ديال اما فول السوداني اما اللوز على حسب الرغبه ديالكم. ماكارون بلديين ماشي ديال ايطاليا ولا فرنسا، هذا ديال المغربيات بلديين تيكونوا فيهم 3 المكونات فقط. بالنسبه للسكر 600 غرام اللي كنديروا فيه، وتنديروا 2 بيضات الحجم صغير ماشي كبير باش يتجمع لنا الخليط ديالنا. نبداو على بركه الله. الطريقه جد سهله، ماشي شي حاجه اللي واعره، وتيصدقوا تيجيو معلكين من الداخل. نبداو على بركه الله. وقبيصه ديال الملحه خلاص. نبداو على بركه الله. نحاولوا نديروا داك البيض ديالنا بسم الله. غادي نخدموا غير بيدينا، ما فيه لا زيت لا حتى شي حاجه ما كنديروا فيه، وفانيا اختياريه. نديرو قبيصه ديال الملحه، منديروش بزاف غير شويه، غير باش كتهرس لنا داك الحلاوه البسوليه. هانتوما ماشي بزاف. نبداو على بركه الله نخدموا. تيذوب لنا السكر ديالنا، تنحسوا بالسكر ديالنا داب. ما كنديروا لا خماره لا زيت. تنبقاو واحد 5 دقائق هكا تنخدموا بيض ديال البيض. راكم الاختيار، بغيتو ديروا اللوز غادي ديروه، بغيتو ديروا كاوكاو غادي ديروه، بشرط ما يكونش خضر، يكون محمر حيت هادو بلديين. تنحاول غير بيديا. نتوما كيولي القوام ديالو غير بيديا، ما كندير لا طراب لا حتى حاجه. نبدا بشويه بشويه، ما نجريه ما نقصحو، خصو يجي متواتي. وطحنتو على هذا الشكل هذا تيكون هكا مليين، وما تيكونش الزيت ديالو طالقه، تيكون بحال هكا. بسم الله. ربعه ديال الكاوكاو، 2 بيضات، ولا ربعه ديال اللوز و2 بيضات، و600 غرام ديال سنيده، قبيصه الملحه الفانيه. وما تنشكلوش دابا، تنشكلو حتى تيدخل الفريغو 3 سوايع، لان ما كيتقبطناش في يدينا، خصو يكون شويه قاصح في الفريغو ديالنا. نتبعوا المراحل تيجي زوين. تنحاول الا كاين شي سكر غادي نحيدو. صافي تيجي على هذا القوام هكا. حاولوا تبعوا المراحل خطوه خطوه باش تيصدق لكم زوين، تيجي غزال حتى في المذاق وتيجي معلك. صافي غادي نديرو في هاد الطويصه هادي ديالي، وغادي ندخل المجمد 3 سوايع نولي معكم، ونسخن الفران على 180 درجه الفوق والتحت، واللي عندها الكاس هي الفوق والتحت، حيت هادو ماشي غريبه ولكن ماكارو بلديين. لان غريبه دابا شاركت هي معكم ان شاء الله ديال كاوكاو نيت محمر ولا ديال اللوز ان شاء الله، ونديرها معكم ان شاء الله. نحاول نديرو انا وندخلوا المجمد.
بالنسبه للبنات ها هي دازت 3 سوايع عليه، ها هو كيولي كي الحجره باش ما كيلصقنا في يدينا، ما تنديرو لا ما زهر لا زيت ما كنديروه. وبالنسبه للطاوه ديالي اللي غادي تدخل الفران ناقص ديرها درت لها غير رشيت عليها غير شويه ديال الطحين، ما درت لا بابي كويسو حتى شي حاجه. واللي عنده بابي كويسو يديروه، انا ما تيتوفرش عندي. غادي نبداو على بركه الله نشكلو المكاغو ديالنا البلدي. على هذا الشكل هذا، بسم الله. تيجيو الصراحه هاد الله زوينين وبنانين. نحاول نضغطو شويه عليهم نتوما باش يبان لكم الصوره واضحه. ساهله، ماشي شي حاجه اللي عندنا واعره. هاد المكارو ديالنا ساهل، ما فيه لا كطربي لا بيض لا حتى حاجه. نحاول نضغطو شي شويه بحال هكا. صافي نبقى مستمره على هاد الطريقه هادي حتى نكمل الكميه اللي عندي ان شاء الله ونولي معكم. بالنسبه للبنات انا غادي ندخل دابا الفران ديالي. عندك 5 دقائق تيطيب لنا، لان كاوكاو لالو تيكون عندنا محمر ومطحون، وبيض ديال البيض تيكون عندنا حتى هو في البلاصه كيطيب. وهذا اللي شاط ليا غادي ندخل المجمد على من طيب ليا القزيره ديالي الاولى. نبداو على بركه الله. بالنسبه للبنات انا راه ها هو طاب لي على هذا الشكل هذا. هانتوما دابا غادي نلصقو معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم بالشوكولاط الابيض. ما نديروش الاسود لان اللون نشوفو كيقهوي، نديرو الشوكولاط الابيض ديالنا. نبداو على بركه الله. ولا ندير القزيره الاخرى ندخلها لهذا الفرن ان شاء الله ونولي معكم. بالنسبه للبنات نحل لكم وحيده. شوفوا كي كتكون معلكه من الداخل. هانتوما كي كتكون على هذا الشكل هذا. انا ما نسيت قبيله ما وريت لكمش، انا وريت لكم دابا. ندوب الشكاط على هذا الشكل هذا. هذا عندي الابيض، تنفضل انا الشكلاط دائما كالا. كنضغطو غير شويه باش يبان لنا بحال هذا الشكل هذا. كنحطوه على فكره كيجي لذيذ. الدراري ديالي تيحماقوا عليه، الاطفال ديالي كيجي زوين في المذاق، تيجي روعه. حاولوا هكا تيجي زوين وتيطيح رخيص ما غاليش. بالنسبه تبارك الله ربعه ديال اللوز وبالقشره ديالو. الا درتو حتى كاوكاو تيكون بالقشره ديالو، تينحمرو تيكون بالقشره ديالو. صافي نبقى مستمره على هذا الشكل هذا. تنسالي الحبات اللي عندي. صافي ان شاء الله تنكمل الحبات اللي عندي ونولي معكم. بالنسبه للبنات هذا هو الشكل النهائي ديال المكاغو ديالنا البلديين على حقهم وطريقهم ديال المغاربه. وبالنسبه اللي بغا يديرهم باللوز غادي يديرهم، راني قلت لكم. اللي بغا يديرهم بكاوكاو ولكن اختيار، بشرط يكونوا محمرين بالقشره ديالهم باش كيعطيو داك اللون البلديين.
وبالنسبه حاولوا تتبعوا المقادير وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد البنات. وان شاء الله والى فرصه قادمه ان شاء الله، وما نبخلش عليكم بالوصفات الجديده ان شاء الله يا ربي. الى فرصه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.